والسلام عليك يا رسول الله. بسم الله
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا حبيبنا شفيعنا كريمنا رؤوفنا رحيمنا ومولانا وملجانا محمد صلاة تكرم بها مثواه وتشرفنا بها عقباه وتبلغنا بها يوم القيامة من الشفاعة رضا. هذه الصلاة تهديما لحقك يا سيدنا يا مولانا يا رسول الله. لي سادة في عزهم أقدامهم فوق الجباه، فإن لم أكن منهم فلي في حبهم عزهم وجاه. لي خمسة نطفي بها حد الوباء الخاتمة، المصطفى والمرتضى وبناهما والفاطمة. إلهي بحق بني فاطمة کے برقول ایمان کنی خاتمة، اگر دعوت مرد کنی والقبول منو دست دامان آل رسول. لحضرة النبي صلى الله عليه وسلم الفاتحة بنية القبول. برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله